هذه الجلسة البصرية الجميلة. ورجعنا لك أستاذ كاظم، وأستاذ كريم قال بأن هناك تعاون مشترك بيناتكم، تلحين أغنية، تكلم لنا عن هذا التعاون المشترك. حقيقة يشرفني أن ألحن الأستاذ المبدع كريم منصور، من الأصوات العراقية المميزة حقيقة ونادرة حقيقة، لأن هيك تونات وهيك يعني بصمات حقيقة بالصوت ما موجودة، يعني نادرة حقيقة. فتعاون كان، أنا كان أتمنى يعني أن تربطني بأستاذ كريم علاقة طويلة. اي. بس ما يدرون. بس هو اي، ما حيدري بيها حقيقة. يعني هذه أول مرة تحجون. اي حقيقة، يعني من الثمانينات احنا أصدقاء، الحمد لله والشكر. الأغنية يعني أي أغنية؟ الأغنية من كلمات الشاعر المبدع طاهر سلمان، أوجه له أحلى التهاني بمناسبة العيد. كل عام وهو بألف خير. واكو قاطع الأستاذ كاظم بخير، اكو عمل آخر للأخ كاظم الزهيري أيضا. تحياتنا أستاذ كاظم الزهيري. نعم. إن شاء الله إن شاء الله بالمستقبل. إن شاء الله. إن شاء الله. هذه الأغنية يعني كيف جرى اللقاء بيناتكم؟ أبو سرور. إن شاء الله. يوسف نصار. يوسف نصار. تحياتنا لهم. ذياب خليل وكل يعني نبدا تحياتنا لكل بمن تبدا بالبصرة حيره بالسياب وتنتهي بمن. اكيد يعني البصرة ولاده للمبدعين. تحياتنا لكل مبدعين البصرة. كل المبدعين حقيقة. نعم. تكلم على اجواء الاغنية، كيف كان اللقاء بيناتكم؟ حقيقة اللقاء هو صار حقيقة ودي بالصدفة يعني. انا دائما اتمنى باخر اللحظات اسمع بكريم انه طلع من البصرة، يعني دائما نتفاوت. نعم. بس المرة الحمد لله والشكر. يعني المرة الحمد لله والشكر. يعني يخابرني وين انت؟ اقول له والله بس لا بالعمارة، فتت القلعة. اتذكرتكم. حقيقة هاي اغنية تذكرتكم، كلمات المبدع طاهر سلمان والحاني، يشرفني اني يغنيها الاستاذ المبدع كريم منصور. إن شاء الله نسمعها استاذ كريم. ان شاء الله. ان شاء الله. راسي على المخدة ومرة صوركم وحدة وحدة، خليت راسي على المخدة ومرة صوركم وحدة وحدة، وتذكرتكم يا البعيدين ما قدرت اصبر دمعة العين، وتذكرتكم يا البعيدين ما قدرت اصبر دمعة العين، فاض الصبر وتعدى حده، فاض الصبر وتعدى حده، فاض الصبر وتعدى حده، فاض الصبر وتعدى حده. الزمن وداكم بعيد، حاولت بس ما طاح بالإيد، وانت الزمن وداكم بعيد، وشلون باكر لو يجي العيد؟ المن امد ايدي وعيده، وشلون باكر لو يجي العيد؟ المن امد ايدي وعيده، ذكرتكم وانت الزمن وتذكرتكم، قدرت اصبر دمعة العين، فاض الصبر وتعدى حده، فاض الصبر وتعدى حده، فاض الصبر وتعدى حده، فاض الصبر وتعدى حده. وين الله وتعودون لي، حلوة الليل تمر علي، وين الله وتعودون لي، حلوة الليل تمر علي، افرح واطشن واهلي. افرح واطشن واهلي، واهديكم عمري هديه، يا البعيدين ما قدرت اصبر تذكرتكم يا البعيدين ما قدرت اصبر دمعة العين، فاض الصبر وتعدى حده، فاض الصبر وتعدى حده، فاض الصبر وتعدى حده، فاض الصبر وتعدى حده. أحسنت أستاذ كريم، ذكرتكم يا البعيدين، كلمات طاهر سلمان، الحان المبدع كاظم قزارة، وغناء النجم المتألق كريم منصور. وتحياتنا لكل البعيدين، وان شاء الله مو بعيدين، وان شاء الله نقدم ونقول لهم لهم ايامكم يعني سعيدة، تحية، ونقول لهم واللي كل عام داخل وأنتم بألف البلد خير. ايضا ايامكم سعيدة، ونتمنى لهم السلام اللي هي إن شاء أول الله. كل الاشياء تجي بالاساس، ونعايد اهلنا وامنا واخواننا داخل البلد واصدقائنا وكل الفنانين وكل الشعب العراقي. وان شاء الله تهانينا توصل لكل العراقيين ونقول لهم كل عام وانتم بالف خير. ابراهيم الزيدي، اي اغنية راح تغنينا ان شاء الله؟ محضر اغنية الفنان ياس خضر طبعا، بس بايقاعات البصرية. اي كان هو يغنيها على غير ايقاع، احنا بس احنا غنيناها حاولتوا البصري. نعم. تعال الحبك انا اشتاق، والشوق بيدك اتمنى، لا طير بجيبك الصح برياضي ولا غني. تعال الحبك انا اشتاق، والشوق بيدك اتمنى، لا طير بجيبك الصح برياضي ولا غني. تعذبني ليالي جفاك جلواني. ويني ليالي جفاك دلواني وظل هواك. هي الخدك ورد ورد جلي، هي الخدك ورد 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 جلي. تعالوا لا تكلل مجروحة وتشمت هذاك، أباه الناس بوصالك واقول نريت لي هواي. تعالوا لا تكلل روح مجروحة وتشمت هذاك، أباه الناس بوصالك واقول نريت لي هواي. تعال هواي مرمرنا يا جيتك عيدنا، تعال هواك مرمرنا يا جيتك عيدنا، تعذبني ليالي جفاك يلواني وظل هواك. هي الخدك ورد ورد جنة، هي الخدك ورد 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 جنة. الله الله، احسنت احسنت احسنت. اليوم استمتعنا وياكم والجمهور استمتع وياكم والمشاهدين استمتع بهذه الجلسة البصرية، السهرة البصرية الجميلة. نورتونا. إبراهيم زيدي، أمنياتك أو شنو تحب تعايد لأي واحد؟ والله أحب أعايد الأهل ووالدتي بالخصوص، يعني كل العراقيين وكل أحبائي وجمهورنا بالبصرة وأعزائنا والفنانين كلهم يعني. إن شاء الله. أستاذ كاظم القزار، كل عام وأنت بخير. وانت بخير. أمنياتك أو ما تحب تعايد منه؟ الأمنيات هو هذا عند كل مواطن هو الأمن والاستقرار. إن شاء الله. حقيقة. إن شاء الله. أقدم التهاني لكل الفنانين خارج العراق وداخل العراق، وإلى الأستاذ الكبير حقيقة أحب أقدم له تاني الأستاذ الكبير فاروق هلال. حقيقة. أقدم له كل التهاني، وللأخوة الفنانين وأصدقائي وأحبائي الفنانين وإلى كادر العراقية. شكرا. حقيقة هذا فجهد يعني. شكرا، شكرا جزيلا لك. حبيبي. وإن شاء الله من تألق إلى تألق. الله يخليك. فنان الكبير كريم منصور في نهاية الجلسة الجميلة، إن شاء الله اليوم استمتعت ويانا. والله جدا. احنا استمتعنا وياك طبعا. جدا، يعني أنا مستمتع جدا، بس يعني على الله نكون راح نرضي الجمهور. إن شاء الله، أكيد إن شاء الله. أمنياتك أو تحب تعايد منو بالعيد؟ والله من خلال احنا العراقية. سأمنا من الأمنيات، نريد أنه إن شاء الله العيد القادم أو الفطر القادم يعني نكون تجاوزنا كل هاي الصعاب إن شاء الله. وكل هاي المشاكل. إن شاء الله. والعراقيين إن الله شاء الله. يعطيهم الصبر أتمنى لك إن شاء الله الله طول يعطيهم العمر إن شاء الله. ويحفظهم جميعا، يحفظهم إن شاء الله، جميعا. يحفظ السلامة. العراق. احنا نتمنى للعراقيين اولا في هذا الظرف السلامة ثم السلامة ثم السلامة. إن شاء الله، إن شاء الله. وإن شاء الله من تألق إلى تألق أستاذ الله كريم. يسلمك. وشكرا لكم فرقة الموسيقية وفرقة البصرة، ونقول لكم نورتونا اليوم، نورتوا شاشة العراقية. كل عام وأنتم بألف خير. شكرا جزيلا. أما أنتم أحبتي المشاهدين، مرة أخرى نقول لكم كل عام وأنتم بألف خير وعساكم من عواده. إن شاء الله جلستنا هذه كانت جميلة عليكم. تحياتي لكم وكل عام وأنتم بألف خير. مع السلامة.